احنا عارفين ان السكر العادي لو استهلكناه بكثرة بيتحول لدهون بتتراكم داخل الجسم وممكن تسبب زيادة في الوزن. اما عسل النحل وعشان فيه نسبة عالية من الفركتوز واللي الجسم بياخد كفايته منه ويخرج الباقي بره الجسم، وكمان سعراته الحرارية قليلة، فعشان كده ممكن نستخدمه كبديل للسكر العادي، فاذا هو لا يسبب زيادة للوزن. وكمان العسل بيستخدم في تهدئة الكحة وإزالة البلغم ومعالجة التهاب الفم والحلق، وبيدخل أيضا في أدوية الشراب لمعالجة الكحة زي مرنس بروبنساف شراب. ومن ضمن فوائده أيضا إنه بيستخدم في رفع كفاءة المناعة لأنه بيحتوي على مضادات أكسدة قوية.